عمي تفضل استريح، فيك دايخ. ها؟ تفضل. والله صار لي مده دا اسال على واحد اسمه محمود بروانه. لا تجيبون هالاسامي. محمود بروانه، محمود بروانه. تفضل عمي. تفضل شوف عمو فخر، شوفه. تعال يابا. اي بعدين اكمل لك عمو موفق. الله وياك. هلا يابا، استريح. العفو. استريح يابا، استريح. الله بالخير. الله بالخير عيني. ولو تدخل من مبين عليه غريب مو من المنطقة. هي عيني أنا غريب صح. أهلا وسهلا بيك. هلا بيك، هلا بيك. شفتك تسأل وضيع أحد، تسأل على أحد، ترى أخوك ماكو واحد ما يعرفه بالمنطقة. والنعم منك، دا أسأل على واحد والله. من هو؟ لأن أنا حتى قالوا لي تعال صير مختار. بعدين قالوا لي تعال صير محافظ، قلت شو أسوي بها حوذة؟ انه بنكره العالم تكرهني. صح. خليني حلاق، اخوك ابو فخري احسن حلاق بالمنطقة، اسال علي. والنعم. والنعم منك، والنعم. من هو هذا تسال عليه؟ مبين ولو تدخل مني شغله خطوبه. لا لا مو خطوبه. عرس؟ الف مبروك. لا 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 مو عرس. طلاق؟ لا لا ولا طلاق. لا شنو، عزه، فاتحة؟ انا صار لي مده دا اسال على واحد. من هو؟ اسمه محمود بروانه. وصلت. صح. هاي شنو؟ صاحب الروح وحدان وياه. اي يابا. اي الضيعة تدور عليه تلقاه يمي. من تفارق محمود بروانه. صاحبي خويي، حتى نشابه انا وياه. اليوم كان يمي، زينته، سويت له شلون قصة هاي الحديثة، منها خففت له وعفت له قذله حتى يسوي له هيك براسه، وتنزل يسوي لها هالشكل. شو يسوي؟ هالشكل. بس هو اقرع ما يسوي هالشكل. من اقرع؟ محمود بروانه اقرع. لا شوف انا وين رحت؟ رحت على محمود كوسره صح؟ محمود بروانه اقرع، هذا بعد اكثر علاقتي به قوية. تعرفه زين؟ شلون ما شنو؟ انا وياه سفرنا سوا، صرنا واحد. ذاك اليوم طلعنا لاذربيجان. انت وياه؟ طب ما مخلين دولة ما رايحين لها. ايه. هاي باذربيجان. انت وياه؟ ايه. رحنا الغابة. ايه. ايه طلعنا اثنين. شنو؟ ببغاوات، هو يحب الطيور من هاي اللي ملونة حمر وخضر وزرق، فد شغلات حلوة. اي يابا جبنا واحد. جبكم واحد. هو اموره عدله، من نحتاج. ذاك اليوم اخذت منه 5 ملايين. ايش قد؟ اريد ارجعها ما يقبل، يقول لي اكو فرق بيناتنا مو عيب. طبعا. ابو فخري. اي يابا محمود بروانه والنعم منه. ردت ترجعين قال لك مو عيب. اي ما قبل، ما قبل. و5 ملايين. الا اقول لك ابن عمي. والنعم. ابن عمي محمود بروانه. انا وصلت. ايش عندك وياه؟ قل لي. انا ما اريد بعد. انا سداد، ايش عندك وياه؟ محمود بروانه ما اريده. انا بداله. اطلبه 50 مليون دينار. من هو؟ تاخذ فلوسي. لا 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 تحرك. لا لا تعالوا يابا الفلوس اجت. لا لا ترى كذب. لك هذا مطلوب صار. عمو فخري، عمي عمو فخري، شو عمي؟ يابا انا كذاب ترى، كذاب. القهوة كله من محله كله تعرفني كذاب. انا كذب، انا كذب ترى. لك هسه قلت اخذت منه 5 مليون. من هو؟ مو رحتوا لاذربيجان؟ يابا انا راح اصير بيتنجاني اذربيجان من دن على ابو بروانه لا ابو ما اعرفه. فلوسنا. كذاب عمي، هذه القهوة مو تدرون بي انا كذاب. إيه؟ مو تدرون بي كذاب. إيه؟ انتوا سمعوني، مو صار نص ساعة أكذب عليكم صح لو لا؟